السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله هنعمل السمك الباغا بتتبيلة جميلة جدا جدا جدا، والطعم حكاية. يلا قبل ما نبدأ بأي حاجة نسمع على الرسول عليه الصلاة والسلام، اللهم صل وسلم وبارك عليه، ونبدأ نشوف الطريقة بتاعتنا. يلا بينا نسمي الله. انا هنا جبت السمك بتاعي، نضفته كويس ونقعته في ملح وليمون، وسبته في الملح والليمون لمدة نص ساعة على الأقل عشان يشيل الزفرة بتاعته كلها. هنا بقى هجيب الكبة بتاعتي، وعندي فلفل أحمر وفلفل ألوان ونشط حراق، وهنزل بيهم. عندي التوم بتاعي، والبهارات بتاعتي عبارة عن ملح وكمون و... وحبة كزبرة ناشفين، بس كده. الكزبرة الناشفة ديت بتودي السمك في حتة تانية خالص. تمام كده، احنا خلاص ضربنا في الكبة اهوت. هنملح بقى السمك بتاعنا، واللي هيفيد من الدقة بتاعتنا نحطها على الوش، على وش السمك. ومش ننسى طبعا عصرة ليمونتين معاهم كمان. تمام، زي الفل. نجيب بقى سمكنا ونحشيه كله بالدقة من الراس ومن الجسم كله. تمام كده، احنا خلصنا الكمية بتاعتنا كلها، واللي فات حطينا على وش السمك من فوق. هبدأ بقى اجيب الدقيق اللي هعمل فيه السمك. هنزل برضو عليه بحبة بهارات، ملح، كمون، حبة كزبرة، واقلبهم مع بعض. تمام، هبدأ بقى اجيب السمك بتاعي واضع فلفل دي زي ما انتوا شايفين كده. طبعا انا سبت السمك بتاعي في الدقة مثلا لمدة نص ساعة، والدقيق هنسيبه بقى ده يعني لمدة 10 دقايق كده، الدقيق يشرب السمك يشرب الدقيق.
بالطريقة دي كده. كده احنا عملنا كله اهو. حطيت زيت على النار، سبته يسخن بقى، وهنزل بالسمك بتاعي نديله اللون الذهبي الجميل ده. ما شاء الله، شفت انا عايزه اللون ده كده. هذا اللون اللي انا عايزاه اطلعه واخلص الكميه كلها على كده. تمام كده يا حبايبي، خلصنا الفيديو بتاع النهارده. السمك يا صدقة جامد جدا وخلطته تحفة. يا رب ينول اعجابكم يا رب، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. ومش تنسونا باللايك بتاعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع الف سلامة يا حبايبي، مع السلامة.